السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفضل دعاء وقت السحور والفطار مع الأذكار في رمضان. أدعية قبل الإفطار: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل، وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. دعاء الإفطار في رمضان: ذاب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. دعاء قبل السحور: اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه، ومن سقاه الله لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. دعاء بعد السحور: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. أذكار وأدعية تغفر الذنوب: دعاء يقال عند الأذان، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، غفر له ذنبه. الأذكار عقب الصلاة: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99. وقالت إمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. دعاء يقال قبل النوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يأوى إلى فراشه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غفرت له ذنوبه أو خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. من تعار من الليل، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. من ردت سبحان الله وبحمده 100 مرة تغفر له ذنوبه. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله اشتقنا فرحنا بك، صام وطاعة للرحمن.